اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. سلام الحباب الزينة، كي راكم؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير، يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. bon اليوم جيتكم ب روتين متنوع فيه قضيان والغبره وغير الغبرة. فهموني هي الحاجة اللي فيها غير الغبرة وفيها الوسخ وفيها en même temps راكم تنقوا، اللي هي البنتوره. bon انايا نبغي مين داك نشم ريحه البنتوره. شكون اللي كيفي تبغي ريحه البنتوره؟ كي نشمها نحس بريحه النقا ما شاء الله. bon اليوم راني جيتكم بروتين هكا متنوع، ان شاء الله يعجبكم. تبعوا معايا الفيديو وما تنسوش ديروا لي like وفرجه ممتعة ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنايا البنات، هنا كنت رحت للفطور، درت لهم اللوبيا، درت لهم اللوبيا هذه اللي تقولها ماشطو، حنا نقولوا لها اللوبيا خضراء حنا هنايا في وهران. bon درتها لهم بطريقة مغايرة كما راكم تشوفوا. هنا درت الدجاج تاعي والثوم والبصل وعطرتهم غاية. شوالا هذيك اللوبيا قليتها في الدهان، بعد عاد ضفتها للمرقه، جات معسله ما شاء الله. وانا شوفوا لي البنات، كان عندي الزيتون جابه لي الزوج من الخدمة، عندهم الجر تاع الزيتون جابه لي، شرطته كيما هكا وراني مرقداته. من بعد نشارك معكم الوصفة تاع الزيتون اللي يجي مرقد. وهنا رحت للصاله تاعي اللي كانت كارثة، راكم تشوفوا الصاله تاعي كي كانت. شوفوا كنت قانطه منها، كنت نقيها بصح ما نحسش النقاط تاعي زعما كامل. صراحة ما كنت كاع كيفاش ندير معاها، بصح ما كاش كيما البنتوره. كيما هنا راكم تشوفوا الزوج كان كرطناها شوية وبلعنا هذوك اللي يكونوا تقابي، اللي يكونوا الحفور، اللي يكونوا بلعناهم بالجبس et tout. من بعد هاد الصباح والله غير الزوج اللي يفهمهم. ايا وهنايا جا حماية كان يعاون في راجلي، قلت انا نروح ندير لهم حاجة باش يشربوا قهوة. كان عندي شوية سميد، قلت ندير لهم، حنا هذه نقولوا لها في وهران نقولها المطوعه تاع السميد، وكاين مطوعة تاع الفرينة. وانا رحت ندير لهم هذه تاع السميد، تعجبني تاع السميد تجي بنينه. درتها لهم، شربنا بها هذيك القهوة جات ما شاء الله. ورحت هنا تاني لل chambre، كنت باغية نبنترها parce que راهي كارثة ال chambre عندي، راهي كارثة، خويتها وكاع. من بعد جات l'idée في راسها، قال لي لا ما بنترهاش، قال لي غادي نروح ندير لها faïence. قلت له صحة غير اللي تشوفها. وهنا شوفوا الصاله كيفاش نقيتها، كيفاش بنترتها، كيفاش راها شابه ما شاء الله. درت لها هذاك الكاعط، شوفوا يديا كي راهم. شوفوا جات شابه شابه والله. الصورة كيما نقول حنا ما تعبر لكمش 100% على كيفاش جات تحفة ما شاء الله. انا بالنسبة لي انا عجبتني مع اللي صافي شحال ما درتش تغيير في الصاله تاعي، ولا انا الصاله تاعي ما عنديش فيها تغييرات بزاف، تما مازال ما دخلتش للصاله تاعي باش نغيرها 100%. وهذه هي. وهنا رحت درت العجين لولادي باش ما يهبلونيش، ودرت لهم العجين قلت لهم هاكو لعبوا وانا خليني نقي مع بوكم. وهنا كما راكم تشوفوا نقيتها، جات ما شاء الله، جات مشروحه. قال لي هذا ال lustre باش نغسله، مازال ما غسلتهش. المهم راهم باقي لي بزاف صوالح نزيد نديرهم، راكم تعرفوا الربله تاع البنتوره وتاع كيما شفتوا la couleur درتها هكا، درتها beige clair، درتها في البيج. وهنايا درت هذوك السطوره، عاود غسلتهم، غسلت les ors، راكم تعرفوا الغبرة. غطيت التلفزيون تاني من الغبرة، كانت عندي واحد الغبرة لهلا يشوفكم هكا، ومازال ما كملتش، مازال ما كملتش التغييرات، راني عادة انا زعما غير نقيت شوية وصاي. وهنايا راكم تشوفوا هنايا هذا كان عندي السلوم البيدو تاع البنتو زعما كارثة وصاي. فيديو تاع بنتوره، قادرة على البنتوره وصوالحها تشري وتبنتر. نلقى غير لينا، والله غير لينا نلقى. وليداتي فرحوا، قالوا لي ماما الدار تبدلت، والله ما شاء الله. نخليكم مع هاد. شوفوا هنا نوري لكم باللي هنايا في هاد الحيط ندير الساعة. انا بغيت نشري كادغ ونحطه هنايا. voilà كانوا هادو هما الاجواء، ماشي الاجواء بصح راني نوريكم البنتوره شادير. شوفوا الطابله هنا تاعي كاع خسروها لي ولادي. وهنايا رحت باش ندير لهم الحشا، bien sûr درت لهم جناح. هادو جناح زعما والله اللي ما عندهش يقد يوكلهم لوليداته ويجوا بنان ما شاء الله. كاش نهار نحط لكم الوصفة كاملة، هما زعما ساهلين، وصفه ساهله مهله، وليداتكم يفرحوا بها، يطيروا بهاد الوصفة اللي نعطيها لكم، والله الشابة ما شاء الله. وكان هذا هو الحشا تاعنا بعد تعب كبير. وشهيتكم في الجنة البنات. ها هما لا كيفاش جاو ما شاء الله، مرة فهمكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime، ومع السلامة.